السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي عائلة عالم سليمة. الحمد لله يا ربي. اليوم قررت ندير معاكم روتين، أول روتين في قناتي. روتين يعني عادي صباحي. نوضت ولادي، شربت لهم الحليب تاعهم، لبسوا، داهم باباهم للقرايه. ربي يوفقهم ويوفق جميع ابنائكم البنات. هنا دزت للكوزينه، غسلت الماعن تاع، كان عندي عشاء تاع يعني غدا عفوا، بقالي من العشاء. دوكا غسلت الماعن هادو، غسلتهم وقلت ندير معاكم هذا الفيديو نشارككم. بنات حبوباتي ما تحشمونيش، ديروا لي اشتراك في قناتي وفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد. وتاني البنات ديروا لي اعجاب وحفزوني باه نولي ندير معاكم هادو les vidéos. ان شاء الله ربي يوفقني ويوفقكم اجمعين. هنا شمخت اللوبيا وحطيتها باش ان شاء الله نديرها للعشاء باذن الله. وهنا جا راجلي وجاب لي هاد الخضرة، يعطيه الصحة. الحمد لله يا ربي على نعم الله. جاب لي كاع واش نسحق، يعني كملت كاع الخضرة اللي عندي وجاب لي هادو. وهذه هي راني ندير معاكم يعني كيفاه خمت الخضرة وكيفاه نستحفظ على الكزبر والكرافس وكامل، ونهدر معاكم البنات. البنات جاني واحد التعليق يقول لي اني شفت جارتي صباح دخل عندها واحد غريب، يعني ما هوش راجلها، جا عندها واحد الراجل، دخلت لدارها راجل. ومن بعد قالت لي كي شفتها تشوكيت وكامل، ما على باليش واش ندير، نقول لراجلها ولا ما نقولش، نفضحها، ندخل روحي المشاكل et cetera، وراجلي واعر وهكا وهكا. قالت لي يعني نصحيني وقولي للبنات اللي يشوفوا ينصحوني. نقول لك يا مدام، نقول لك يا مدام، الاحسن ما تدخليش روحك في هاد الامور، هاد الامور بزاف صعاب يا اختي. يعني نقول لك رايي وبالك راني عندي الحق وبالك راني غلطه، تولي تدخلي في مشاكل عن غنى عنهم، لا يستاهل عليها. على بالك كنت روحي تفتحيها عند راجلها، اذا امن فيك تقدري تخربي العيلة كامل، اذا ما صدقش تولي انت في مشاكل مع راجلك مع دارك، تولي يعني المشحنه بينك. الافضل عزيزتي انك تروحي لهذه الجاره وتقولي لها واش شفتي وتنصحيها يا حبيبتي، تقولي لها باللي هاد الصوالح ما لازمش وما يخرجوش على خير، واكيد راح تندم وتخسر العيلة تاعها والسمعة تاعها والشرف تاعها وكامل. بصح باش تروحي لراجلها تقولي لها ولا لحد la famille غير اختك، تولي تدخلي روحك في مشاكل كبار. هذه يعني النصيحة تاعي، puisque الدنيا يا البنات ولات صعيبة وتمشي حيط حيط ويا ربي ولا تسلكي راسك. انا هذا رايي، ما تخليش روحك في امور خطياتك، التهي بدارك وبولادك، روحي نصحيها، دعي لها ربي يهديها، وندعو لها كامل ربي يهديها ويهدي كاع البنات والنساء والوليات يا البنات. لازم تخلي ربي في قلبها وربي يهديها ويهدينا اجمعين. هذا واش عندي نصيحة لك يا حبيبتي. انتوما البنات ما تنسوش ديروا لها في تعاليق، قولوا لها واش راح تدير. هذا ما كان. راني هنا نصطف في البصل والثوم، مازال ما شريتش المنظمات تاع البصل والبطاطا وكامل، ان شاء الله راح نشري ونشارك معكم. يعني يا البنات واش حابة نقول لكم، راني داخله لهاد الدار من جديد، الحمد لله عطاونا الدار تاع السكنات الاجتماعية، الحمد لله يا ربي. صباح العشية وانا نحمد ربي، عندي شهرين من اللي دخلت للدار. درت déjà vidéo كيفاه لقيتو. ان شاء الله دوكا راح ندير لكم فيديو كيفاش لقيتو وكيفاش رجعتو، راح نشارككم معاكم. برك ديروا لي اشتراك باش يلحقكم باذن الله. البنات هنا راني ندير في الكرافس، نغسلو كامل ونقيه، نقية قبل ومن بعد نغسلو ونخليه يقطر حتى ينشف، وندير له في sachet ونحطه في الثلاجة ونخليه يا حتى الشتا كامل وانا نستخدم فيه، ما يصرى له حتى حاجة. هنا ما كان. بصراحة جديد يعني هايل ما شاء الله، ما منقي، ما عندوش بزاف. يعني على بالكم نهار الخضرة نقلب كامل الكوزينة، بصح الحمد لله سقدتها وكامل. البنات حابة انا النهار اللي نقضي، حابة النهار اللي يروح الولاد للمسيد هكا باش نلقى راحتي، ما يدخلوش ويخرجوا كامل يهبلوني. voilà هنا راني نقي في الكسبر، نقية كامل تاني، هذا نرحيه بعد ما يقطر وينشف، نرحيه وندخلو الفريغو تاني. يعني كامل هادو الصوالح تعرفوهم البنات. voilà نرحيه في هادي، اللي ما عندهاش رحايه تقطعوا برك هكا صغير وتدخلوا للفريغو، هذا ما كان. البنات كتبوا لي في التعاليق على المواضيع اللي راكم حابين نهضروا عليها. هذا ما كان. ان شاء الله ندير لكم واش تحبوا، ان شاء الله نتعود عليكم تعودوا عليا. يعني ما تضحكوش عليا ولا ديروا لي courage، على بالكم اني في البداية تاعي دوك نتعلم ان شاء الله وندير لكم فيديوهات واضحة بصورة وصوت واضح. برك دعموني حبوباتي، راح تتعرفوا عليا وان شاء الله راح تحبوني كيما راني نحبكم. هنا السبانخ هادو نقيتهم كامل وحده بالوحدة، شفتها كامل. ومن بعد كي نقيتهم كامل قطعتهم وغسلتهم وطيبتهم تاني، طيبتهم ما راحش نطيبهم اليوم بهنا، طيبتهم برك في الماء، مازال ما درت لهمش la sauce وكامل. غدوه ان شاء الله راح نطيبهم برك باش ما يذبلوش، نطيبه ونحطوه في الفريجيدير بعد ما يقطر، وغدوه ان شاء الله ن décider واش راح ندير فيهم وراح نشارككم باذن الله. دوكا البنات نولي كل يوم ندير لكم فيديوهات ان شاء الله حتى تملوا مني وتكرهوني. لا لا راني غير نقصر، على بالي راح تساعدوني وراح تدعموا فيا وراح تشاركوا في قناتي وراح تعجبكم ان شاء الله يا البنات. هنا درت لها 2 معالق تاع الخل ضروري باش ينحي كامل الميكروبات اللي عندها هكا، ونخليها شوية من بعد نغسلها كامل ونطيبهم. البنات دوك بقى لي نقول لكم تهلاو في رواحتكم، نحبكم بالنوتات، اشتركوا في قناتي ما تنساوش دعموني البنات باش نزيد نحط فيديوهات فار. bye bye، نحبكم كامل حبوباتي، ربي يخليكم ليا ان شاء الله.